Voilà. محمد، السلام عليكم. ورانا؟ رانا في la CNEP. رانا في la CNEP، رانا في ستاد تاع la CNEP اللي كان normalement inauguré stade de handball بكري، كان كي تاع JRCD تاع ال handball. Les années d'or. ايام الذهبية اللي كانوا يلعبوا في nationale 2، كانوا يلعبوا باش يطلعوا nationale 1. كانوا هنا يلعبوا، اللي كان l'équipe اللي كيلعب فيها فتحي كرابوش كان pivot. هنا كان، هنا كانوا يلعبوا هنا. هذه هي l'équipe، هذا هو ستاد تاع ال hand، هاوليك ستاد تاع ال hand، شوف ستاد تاع ال hand. راني نشوف. تروح تشوف تايا les stades تاع في la ولاية d'Alger، تشوف les stades تاع soit les stades تاع hand ولا تشوف ستاد تاع foot، les stades. صح سقموها. Les petits stades de proximité. تشوفهم كاع gazon حطاو كاع، هاوليك ستاد كيفاش داير. هذا قعدنا toujours حنا المؤخرين في la ولاية d'Alger. وهذا تبع البلديه. تبع البلديه. هذا normalement كون عطى ربي. كون عطى ربي. كاين مسؤولين تاع الصح اللي يبكوا على البدويره. هذا يديروه petite salle. Une salle، une petite salle. مغلوقه، ال hand يلعب هنا، l'équipe تاع tennis de table تلعب هنا، الجيدو يدير هنا، فهمت؟ Parce que la salle اللي راه عندنا لهيه في centre-ville. Salle كما نقول لك، نجم نقول لك كوري. هاي قريب طيح. باش يخموا يخدموا salle كيما هذه، هاهم les jeunes تاع الدويره، ها يلعب لك في ستاد كيما هذا كون يطيح ولا. علاش ما يديروش stade gazon؟ علاش ما يديروش belle salle باش يلعب هنا؟ ها؟ علاه؟ و bon باش يكون علمك، دوك رانا في النهار او هنا هكذا، في الليل يولي parking. او شنو؟ في الليل يولي parking، parking تاع طوموبيلات في النهار. هاو ستاد في الليل. تشغل شباب هذا ولا؟ يا ودي واش ما تشغل شباب في الدويره؟ يقول انا نقول لك في الدويره مباح، كلش مباح فيها، كلش حلال والله العظيم. وبالك بالك les dumbbells هذو اللي تشوف فيهم، هام ليك كوامل باك يدخلوا لداخل، هام ليك هذيك الماشينه، هذو باك يدخلوا لداخل ولا غير بالك يدخلوا لداخل، شكون عرف؟ حنا في الليل ما نجموش ندوروا غير في النهار. ستاد كيما هذا. رانا في la CNEP. في la CNEP. كان هنا، كان primaire، كان primaire اللي هي فوقها. Voilà، c'est primaire هذا. C'est primaire. شوف شوف، هذا لو كان البلاصة هذيك طاحت عند الناس اللي مثقفه. كون عندنا مثقفه، كاين stade primaire قادر منا من ال primaire تخرج une bonne équipe تاع football، une bonne équipe، parce que الطفل الهاوي اللي عنده الموهبة وين تلقاه؟ تلقاه في صغره. قادر منا في l'école هو يقرا ودير له ستاد تاع sport، منا من l'école يخرج يدير sport هنايا، ومنا يكتشفوه، منا يكتشفوه، يقولوا رانا لقينا un petit jeune او يقرا في ال primaire تحت تاع la CNEP ويعرف يلعب ال football، يعرف يلعب ال hand، يعرف يلعب ال basket، يعرف يدير tennis de table. الموهبة وين نلقاوها؟ نلقاوها بالصغر في les primaires. هذا كون طاح عند الناس يحبوا يولي Président تاع l'ASC une fois سقساوه على ال terrain هذا، قالوا له كيفاش منا، قال لهم يا ودي خدمناه وسقمناه، وقال لهم نشفى المليح l'interview هذاك، قال لهم ما نسامحش الناس، كاين ناس سرقوا ال portail تاع الدخله. سرقوا؟ شوف هاوليك portail اللي سرقوه الناس، هاوليك شوف portail وراه طايح، هذا portail سرقوه منحي كاع، حتى les serments تاعو ما كاش، فاهم؟ وهذا normalement راهو صاله ولا راهو tartan، فاهم؟ هذا ماشي هذا طاح فيه وليد بن حسن، عنده واحد صافي واحد 2 ans ولا 3 ans طاح فيه وليد بن حسن، وليد برينطا طاح فيه. لو كان ما جاش واحد منا بالطوموبيل غانو يسكن هنا جارو، كان يموت، طاع على راسو بلا لسانو، جبد له لسانو طلعوا للسبيطار. شو هذا واسمو la matière هذه اسمها matico، matico c'est du goudron، هذا جودرون مسبوغ، même الصبيغه تاعو. هذا béton armé هذا. عيب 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 ستاد كيما هذا ما علاه ما نستغلوش. تروح تقول لهم les terrains يقول لك ما عندناش les terrains. محمد، واش قلت لي قبيلات؟ قلت لي باللي في الليل هذا يولي Parking، هنا يولي parking تاع طوموبيلات. خلاص والله الحالة. ورانا ورانا. OK محمد. بارك الله فيكم. Voilà، هذه اسمها عينات الحلقة الرابعه. الحلقة الرابعة ولا الخامسه؟ هذه الرابعه، هذه الحلقة الرابعه، ونشوفوكم في نزيد نروحوا جهة اخرى. ان شاء الله. هيا السلام عليكم. سلام.